بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أبطال الإعدادي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده مع درس جديد في الموضوع السادس من منهج اللغة العربية في المقرر النحو، ألا وهو درس الفعل اللازم والفعل المتعدي. طبعا إحنا عارفين إن الجملة الفعلية بتتكون من فعل زائد فاعل زائد مفعول به. تمام؟ يعني ايه فعل لازم؟ قلنا فعل لازم يعني بيكتفي بالفاعل. تمام؟ يعني عاوز الفعل والفاعل فقط. فعل لازم بيكتفي بالفاعل، مش بيحتاج خالص للمفعول به. يقول لا انا مش عاوز المفعول ده، ما يهمنيش في حاجه، انا يا عم اديني الفاعل وكده حلو رضا الحمد لله، مش محتاج حاجه تاني. فهو فعل بيكتفي بفاعله، بيقول لي اديني الفاعل ومش عاوز حاجه تاني. لما اجي مثلا اقول لك يا استاذ مثال نام الطفل، نام الطفل، هتقول فين الفعل يا استاذ؟ الفعل انا عارف ان الفعل الحاجه اللي انا عملتها. طب فين الحاجه اللي انا عملتها؟ اللي هي نام، انا نمت. تمام؟ او الولد نام، الطفل نام. طيب مين اللي نام؟ الطفل. فالطفل تعرف ايه؟ فاعل. ليه فاعل؟ لان هو اللي قام بالفعل، هو اللي قام بالنوم، فتعرف فاعل. طيب يا استاذ فيه مفعول به؟ لا مفيش مفعول به، فده كده اسمه فعل ايه؟ لازم. صور الفاعل يكون اسم ظاهر او ضمير بارز متصل او ضمير مستتر يعني مش مكتوب في الجمله. ضمائر تعرف في محل رفع فاعل، اللي هي الضمائر المتصله، مجموعه في كلمه ايه؟ ضمائر الرفع المتصله مجموعه في كلمه توانينا. تمام؟ هتقول لي يا استاذ طب احنا عايزين نفك الكلمه دي. هقول لك تاء الفاعل، واو الجماعه، الف الاثنين، نون النسوه، ياء المخاطبه، ناء الفاعلين. فدي كده ايه؟ ضمائر الرفع، اللي هي ضمائر تعرف في محل رفع فاعل. طبعا الضمائر دي بتبقى متصله بفعل فتعرف في محل رفع ايه؟ فاعل. اجي اقول لك مثلا ذهبنا إلى المدرسة. تمام؟ ذهبنا إلى المدرسة. هتقول لي يا أستاذ مين اللي ذهبنا؟ فالنا هنا دي الفاعلين فهي الفاعل. تمام؟ فهنا في فاعل بس، الفعل ده يكون فعل إيه؟ لازم. طيب أجي أقول لك لعبت بالكرة. لعبت التاء الفاعل، بالكرة جار ومجرور. تمام؟ هنا مفيش مفعول به، فالفعل ده يكون فعل ايه؟ لازم. ماشي؟ طيب. الافعال الناسخه اللي هي كان واخواتها اللي هي ايه؟ كان، اصبح، اضحى، امسى، بات، صار، زل، ليس. تمام؟ الافعال دي ولا بتوصف بتعدي ولا لزوم، يعني ولا بتيجي متعديه ولا بتيجي لازمه. ليه؟ لان هي اصلا ما بتجيش مع افعال، لا هي بتحتاج اسماء اللي هم المبتدا وايه؟ والخبر. تمام؟ فالافعال الناسخه لا توصف بتعدي وايه؟ او لزوم. اقول لك كان الجو جميلا، تقول لي يا استاذ اقول لك دي كان دي فعل لازم ولا متعدي؟ تقول لي لا يا استاذ انت قلت لنا ان كان واخواتها لا توصف بتعدي او لزوم. ومن صور الفعل ان هو يكون اسم ظاهر زي نام الطفل وتحركت السياره، ممكن يكون ضمير بارز متصل اللي هو زي كتبت بالقلم مثلا، لعبت بالكره. تمام؟ فده كده ضمير ايه؟ بارز متصل. اجي اقول لك لعبت بالكره، هتقول لي مين اللي لعبت؟ اقول لك لعبت هي، فهي ضمير مستتر يعرف ضمير مستتر مبني في محل رفع ايه؟ فاعل، فده يكون فعل ايه؟ لازم. تمام؟ وعرفنا ان ضمائر الرفع بتعرف ايه؟ ضمير مبني في محل رفع ايه؟ فاعل. وقلنا الافعال الناسخه لا توصف بتعدي او لزوم، يعني ما بتبقاش لازمه ولا متعديه نهائيا. ما ينفعش يجي يقول لك اصبح مثلا فعل لازم ولا متعدي، هتقول لي يا استاذ لا انت قلت لي ان كان واخواتها لا توصف بتعدي او ايه؟ او لزوم. نيجي للفعل ايه؟ المتعدي.
يعني ايه فعل متعدي؟ يعني بيحتاج الى مفعول به. دول اديني الفعل والمفعول به برضه. انا طماع شويه، الفعل المتعدي طماع شويه عن الفعل اللازم، بيحتاج مفعول به، ما بيكتفيش بالفعل، لا يقول الفعل كده ما قضاش معايا مصلحه، لا ده انا عاوز مفعول به، بيحتاج لمفعول به. تمام؟ اجي اقول لك مثلا، نيجي مثلا نقول مثال، ضرب محمد. هتقول لي يا استاذ طب مين محمد ضرب مين؟ الجمله كده معناها ما تمش. فقال لك بقى ان الفعل المتعدي ما بيكتفيش بالفعل، لا انا عاوز المفعول به عشان يتمم لي معنى الجمله. محمد ضرب مين؟ ضرب محمد مثلا زميله. فمين اللي اتضرب؟ زميل محمد، فدي كده تعرب مفعول به. طب لو جبت ضرب محمد بس، هتقول يا استاذ محمد ضرب مين؟ المعنى ما تمش، فكده محمد دي فاعل. طب فين المفعول به يا استاذ؟ هقول لك المفعول به هو، فده كده اصبح فعل ايه؟ متعدي. فالفعل المتعدي لا يكتفي بالفاعل بل يحتاج الى مفعول ايه؟ به. اقول لك مثلا راى المعلم. تقول لي يا استاذ المعلم شاف مين؟ ما فهمتش حاجه. طب هقول لك راى المعلم صديقه. تمام؟ ايوه يا استاذ كده فهمت معنى الجمله، ان المعلم الاستاذ شاف زميله، فصديقه تعرب ايه؟ مفعول به. فده كده اسمه فعل ايه؟ متعدي، ما اكتفاش بالفعل بس، لو اكتفينا بالفعل بس المعنى ما هيتمش، مش هنفهم حاجه، فاحنا احتاجنا ايه؟ الى مفعول به. تمام يا استاذ؟ طيب صور المفعول به، قال لك ان المفعول به برضه له صور زي الفاعل. صور المفعول به ممكن يكون ضمير بارز متصل، تمام، او ضمير بارز منفصل. اقول لك يا استاذ مثال، ضربني اخي. تمام؟ ضربني اخي، فضربني ده فعل ايه يا استاذ؟ ده فعل متعدي. ليه؟ فين المفعول به؟ ضربني. هنا ياء المتكلم، ضربني هنا ياء المتكلم هي المفعول به. طيب ايه الضمائر اللي بتعرف في محل نصب مفعول به؟ اللي هي مجموعه في كلمه ناهيك. ليه؟ ناهي مفعولين، هاء الخطاب، ياء المتكلم وكافي الخطاب. فدي الضمائر اللي بتعرف في محل نصب مفعول به، وهنا دي الضمائر اللي بتعرف في محل رفع الفاعل اللي هي توانينا. يبقى الضمائر دي اقول لك مثلا ايه؟ زارني ابي. تمام؟ فهنا زارني هنا يا ايه؟ المتكلم، دي الضمير، فتعرف ضمير مبني في محل نصب مفعول به، زي زارنا الجد، يعني جدي زارنا. فهنا زارنا فين الفعل اهو؟ طب فين المفعول به؟ زارنا اللي هو من المفعولين، تعرف ضمير مبني في محل نصب مفعول ايه؟ به. ممكن يكون ضمير بارز منفصل، ممكن يكون ضمير بارز ايه؟ منفصل. طيب هقول لك، قول لي يا استاذ مثال، اياك نعبد واياك نستعين. إياك نعبد دي إياك ضمير مبني في محل نصب مفعول به، وإياك ضمير مبني في محل نصب إيه؟ مفعول به، لأن إحنا اللي بنعبد ربنا، فإياك عايدة على مين؟ على الله سبحانه وتعالى. إياك نعبد وإياك إيه؟ نستعين. فده نقول مثال ثاني، إياك رأينا في الطريق. احنا شفناك في الطريق، فاحنا شفنا مين؟ إياك، فإياك دي ضمير منفصل، تمام؟ فتعرف ضمير منفصل، ضمير مبني في محل نصب مفعول به. يا أستاذ يبقى احنا كده عرفنا الضمائر اللي بتعرف في محل نصب مفعول به اللي هي مجموعة في كلمة إيه؟ ناهيك. طيب عندنا ملاحظة تاني. إيه الملاحظة التانية اللي عندنا يا مستر؟
الملاحظة الثانية اللي عندنا إن في فرق بين أقام الفنان بقريته الجميلة وأقام الفنان تمثالا جميلا. نقدر نفرق بين الفعل اللازم والفعل المتعدي من خلال سياق الكلام أو من خلال فهم الجملة. هنا أقام الفنان بقريته الجميلة، يعني إيه أقام الفنان؟ يعني قعد أو مكث. تمام؟ طيب هنا أقام الفنان تمثالا جميلا، يعني الفنان أنشأ إيه؟ أنشأ تمثال، التمثال دي تعرب إيه؟ مفعول به. تمام؟ فهنا أقام دي جمعها مفعول به تبقى فعل متعدي. طيب أقام الفنان بقريته الجميلة، هنا بمعنى قعد. تمام؟ فهنا تعرف ايه؟ فعل لازم. فهنا أقام هتكون فعل ايه؟ فعل لازم. فاحنا نقدر نفرق بين الفعل اللازم والفعل المتعدي من خلال سياق الكلام. طيب في حاجة تاني، احنا نقدر نحول الفعل اللازم إلى فعل متعدي عن طريق إن احنا نزود له حاجة. تمام؟ يا إما نزود له همزة أو تضعيف، زي مثلا أقول لك خرج الماء من البئر، المية خرجت من البير، هنا مفيش مفعول به فخرج هتكون فعل لازم. طيب عاوزين نحولها لمتعدي، فعل متعدي، هنقول يا إما بالهمزة أو التضعيف. أقول لك خرج الرجال الماء من البئر، يعني الرجاله طلعت الميه من البئر. ايه الحاجه اللي طلعت؟ الماء، فالماء تعرف ايه؟ مفعول به. طالما مفعول به يبقى ده كده فعل ايه؟ متعدي. اجي اقول لك بالهمزه، اقول لك اخرج الرجال من البئر، او اخرج الولد المال من جيبه. تمام؟ أخرج الولد المال من جيبه. أخرج دي فعل إيه يا أستاذ؟ هنشوف. طيب هو في مفعول به ولا لأ؟ هنا فيه فاعل. طب فين مفعول به؟ هنشوف. أخرج الولد المال، الولد خرج إيه؟ الفلوس، فالفلوس هي اللي خرجت فتعرف إيه؟ مفعول به، فأصبح أخرج الفعل إيه؟ فعل متعدي. ليه؟ لأن هو احتاج للمفعول به، ما اكتفاش بالفاعل فقط. يبقى ده كده الفعل اللازم والفعل ايه؟ المتعدي. قلنا الفعل اللازم بيكتفي بالفاعل فقط، والفعل المتعدي لا، طماع شويه، بيحتاج الى مفعول به. الفعل اللازم قلنا صور الفاعل فيه له صور، ممكن يكون اسم ظاهر اللي هو اسم واضح قدام في الجمله، زي مثلا ايه؟ نام الطفل، حضر المعلم، فالمعلم هنا فاعل، فالفاعل اسم ظاهر. ممكن يكون ضمير بارز متصل، الضمائر البارزه المتصله اللي هي مجموعه في كلمه ايه؟ توانينا. اقول لك مثلا ايه؟ لعبت بالكره، فهنا التاء الفاعل متصله بالفعل قبلها. ممكن يكون ضمير مستتر، اقول لك ايه مثلا؟ ذاكرت الدرس. والافعال الناسخه لا توصف بتعد او لزوم، يعني ما ينفعش نقول عليها متعديه او لازمه. وقلنا ان الفعل المتعدي لا يكتفي بفاعله، طماع شويه، بيحتاج لمفعول به. وقلنا من صور المفعول به انه ممكن يكون اسم ظاهر، اسم واضح قدامي في الجمله، زي مثلا هنا زميله وفي اسم ظاهر قدامي، او ممكن يكون ضمير بارز متصل. والضمائر البارزه المتصله التي تعرف في محل نصب مفعول به هي مجموعه في كلمه ناهيك، اللي هي نا المفعولين، هاء الغيبة وياء المتكلم وكاف الخطاب، فدي لما تتصل بفعل تعرف ضمير مبني في محل نصب مفعول به. طيب عندنا ايه تاني؟ من صور المفعول به ان هو يكون ضمير بارز منفصل، اللي هو يكون منفصل عن الفعل. اقول لك مثلا ايه؟ اياك نستعين، اياك راينا. تمام؟ فهنا ده من صور الضمير المنفصل، إياك وإيا. طب في ضمائر تعرف في محل نصب مفعول به اللي هي إيه؟ مجموعة في كلمة ناهيك. وقلنا في
في فرق ممكن يجيب لنا فعلين يقول لك فرق انهي الفعل المتعدي وانهي الفعل اللازم، فاحنا بنعرفها من خلال السياق. هنا اقام الفنان بقرية الجميلة، وهنا اقام الفنان تمثالا جميلا، فهنا دي اقامه ودي اقامه، بس دي لازمه ودي متعديه. ليه لازمه هنا؟ لان هنا في فاعل بس. طب هنا ليه متعديه؟ لان هنا في مفعول به اللي هو التمثال، فدي تبقى ايه؟ متعديه. وان احنا نقدر نحول الفعل اللازم الى فعل متعدي عن طريق ان احنا نزود له الهمزه في اول الفعل، او نزود له التضعيف، التضعيف اللي هو الشده، تمام؟ نضيف له الشده على الحرف. فده كده شرح الفعل اللازم والمتعدي للصف الاول الاعدادي. اتمنى يكون الشرح نال اعجابكم، ولو عندكم اي استفسار اتركوه في الكومنتات، وباذن الله هرد عليكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.